عسلامة، وائل بالعربي، responsable des achats étrangers، les laboratoires Triac. Donc les laboratoires Triac classé troisième laboratoire في تونس، معناتها بال nomination تاعو. جينا اليوم l'Achat Pro Days، حاجة باهيه برشا كتجربة اولى، vraiment très intéressante. وقع contact par mail، خذينا علاش لا، قلنا نجيو ونشوفوا وندعموا الحاجات كيما هذه في تونس. والحاجة اللي عجبتنا برشا اللي ثم des fournisseurs معناتها توانسة ويحبوا يدخلوا لل domaine pharmaceutique، اللي هو domaine معناتها un peu difficile malheureusement. معناتها les achats نتاعنا في quel que soit les matières premières ولا les articles de conditionnement، 90% ce sont des achats étrangers. Donc كي ترى معناتها توانسة دخلوا لل domaine هذوما ومراهنين، احنا نعاونوهم، نقفوا معاهم كشركات معناتها des labos كبار معروفين، نقفوا معاهم ونعاونوهم، وان شاء الله نكونوا à la hauteur وهم يكونوا زاد à la hauteur. وحاجه باهيه برشا، وان شاء الله تكمل في خير وتتوسع.